Salut les amis, ça va, j'espère que vous allez bien. Alors اليوم قررت باش اني نشرح لكم لو كور دو تريبل A. اول حاجه خاصنا ناخذ واحد ليدي جينيرال سي كو لو بروتوكول AAA. Le AAA c'est un protocole ou le triple A, c'est un protocole qui permet de contrôler l'accès à un réseau grâce à trois fonctionnalités. Ces trois fonctionnalités sont des triple A. C'est l'authentification et l'autorisation et l'accounting. Premièrement, on va commencer par la définition de l'authentification. L'authentification, c'est quoi? C'est une méthode qui permet de gérer les accès à un réseau. Pour s'authentifier à accéder à un réseau, l'utilisateur va accéder au réseau أول حاجة خاص يدير هي أنه يتأوثنتيفي في الريزو. أنت باغي تدخل لواحد خاصك تيري فلوسك من الكارت كتيتيليزي واحد لاكارت كيشي باش انك دير الاخر باش تخرج فلوسك. اول حاجه كدير هي انك تاوثنتيفي بلو مود باس والوتيليزاتور هو ديك لاكارت كيشي اللي كتدير. نفس الحاجه بالنسبه لو ريزو، هنا كدير ان نون دوتيليزاتور يا مود باس. pour l'autorisation من بعد ما انك اوثنتيفيتي شنو هما لي زاكسي اللي عندك في هذا لو ريزو. واش عندك لو كونترول توتال باغ اكزومبل، عندك او مود اكزيك تقدر دير كلشي، واش عندك داكشي دي بريفيليج بيان بريسي او كوا. دونك لوتوريزاسيون هي اللي كتمكننا باش اننا نديرو واحد نديفينيو دي زوتوريزاسيون دي زوتوريزاسيون نكونتروليو داك لاكسي. نتا tu as l'accès au réseau, mais quels sont les privilèges que tu as? L'accounting, c'est pour gérer la traçabilité des utilisateurs au niveau après l'accès au réseau. Par exemple, tu as le réseau, عطيناك l'autorisation دخلتي، ولكن après وقع واحد البان، طيحتي شي حاجه، شكون يقدر يدير لينا يجبد لينا كاع ولا واحد يدير لينا واحد لو جورنال ولا واحد لا تراسابيليتي يجير لنا لا تراسابيليتي؟ هي ديك الاكاونتين. الاكاونتين هي اللي كتجيري لنا la traçabilité des utilisateurs اللي تاوثنتيفياو لينا في الريزو. وواحد الحاجه ما يمكنش تكون عندنا لوتوريزاسيون بلا الاوثنتيكيشن. حتى كيتاوثنتيفي لنا واحد الشخص في الريزو ولا واحد ليوتيليزاتور، عاد ديك الساعه نعطيو لي زوتوريزاسيون اي ابري هاد الاكاونتين. دونك كيمشيو متسلسلين ومازالين غادي نشوفوا ان كاين دي بروتوكول اللي كيسيباريوهم par exemple تاكاكس وراديوس غادي نشوفوهم ابري. نبداو بلوثنتيفيكاسيون. نبداو بلوثنتيفيكاسيون pour bien expliquer les choses. c'est que شنو كنشوف بالنسبه للوثنتيفيكاسيون؟ لوثنتيفيكاسيون كتتم عن طريق دو ميثود. هاد لوثنتيفيكاسيون مدوينه عليها تقدر تتم عن طريق جوج ديال لي ميثود. هاد لا ميثود تقدر تكون عندنا لوكال وتقدر تكون عندنا ديستون اللي هي تقدر تكون عن طريق سيرفر كنسميوها سيرفر. هاد لوكال هادي شنو كتعني لنا؟ لوكال كتعني لنا ان لو سيرفر بلوتو ان لي زانفورماسيون ديال لي يوتيليزاتور اللي غادي تاوثنتيفياو لينا في لو ريزو كاينين لينا في ليكيبمون اون كيسيون. ما كنحتاجوش اننا باش نتاوثنتيفياو في لو ريزو ولا نتاوثنتيفياو في واحد ليكيبمون نمشيو نتاوثنتيفيو في ان اوتر سيرفر لي زانفورماسيون ديالنا تفيريفيو ا ديستون عادي يرجعوا لنا داك ليكيبمون ويقول لنا فوالا راكم عندكم لاكسي. نو باغ اكزومبل انا عندي ان يوتيليزاتور ولا بلا ما نعاود، انا عندي ان يوتيليزاتور فوالا les informations sont dans la base de données locale d'équipement en question. par exemple هنا عندي ليكيبمون مثلا هذا اليوتيليزاتور يوزر سميتو يوزر 1 بغيت اوثنتيفي. هذاك ليكيبمون en question هو سي ان ايكيبمون دو تيب روتر. اول حاجه هنا كاين عنده واحد لا باز دو دوني هاد لا باز دو دوني شنو فيها لي زانفورماسيون ديال الناس اللي غادي تاوثنتيفياو لينا. مثلا فيه ليوتيليزاتور يوزر 1 الباسورد ديالو ها هو النون ديالو ولا الباسورد ديالو. ملي غادي يجي اول حاجه غادي يديرها هو انه كيصيفط له دوموند ديال لوثنتيفيكاسيون، كيجاوب له تيقول له فوالا سيسي ليا لو نون ديالك والمود باس. من بعد كيصيفط له كيقول له فوالا هما لي زانفورماسيون تي فاليدي، هو تي فاليدي له كي اوثنتيفي سي بون الي اوثنتيفي.
باغ كونطخ في لو سيرفور شنو كيكون عندنا؟ في لو سيرفور هنا كيوتيليزي لنا واحد لو سيرفور تريبل ا باش انه هذاك لو سيرفور تريبل ا كيكون فيه ديجا واحد لا باز دو دوني ديال لي زوتيليزاتور. جوست لا باز دو دوني اللي كانت عندنا هنايا اللي عقلتو كانت عندنا هنايا لوكال، ما كان هنا ما كتلوك هنا كنستعملوها لوكال. الا كانت عندنا واحد الشركه صغيره اللي كيكون فيها مثلا دي زيكيبمون قلالين، لي زوتيليزاتور كيكونوا قلال اللي غادي اوثنتيفيو في الريزو او لي زيكيبمون اوثنتيفيو في الريزو قلال. باغ كونطخ لو سيرفور او لا دي جروب دو سيرفور كنوتيليزيو ملي كتكون عندنا شركه كبيره، حيت راه مازال غنشوفو جروب دي سيرفور اللي غادي يكون فيه بزاف. نقدروا نستعملوها حتى هنايا نزيد نشرح جروب دو سيرفور. الوغ هنايا بالنسبه قلت للسيرفور جوست لا باز دو دوني ديال لي زوتيليزاتور اللي غادي يقدروا اوثنتيفيو لينا في الريزو كاين بزاف. بلوتو كاين عندنا فواحد لا باز دو دوني اللي ملوكاليزيه فيه فواحد لو سيرفور اللي كيكون ديستون، وباش انني ناكسيدي لداك لو سيرفور ديستون اوثنتيفيا فيه كنوتيليزي سوا راديوس سوا تاكاكس بلس. الا كنت مكونيكتي او كنت كنوتيليزي دي زيكيبمون سيسكو كنوتيليزيو تاكاكس بلس. كنا كنوتيليزيو دي زيكيبمون عاديين مخلطين كنوتيليزيو لو بروتوكول ستاندار اللي هو راديوس، ودابا نشرح الفرق بيناتهم. بور لو جروب دو سيرفور هي ان ديك لا باز دو دوني ديالي ما محطوطاش ليا جوست في واحد لو سيرفور، نو محطوطه ليا في بزاف ديال لي سيرفور، وتما كنوليو كندويو على نقدروا نوتيليزيو جروب دو سيرفور. نقدر كيبقاو نطونطيو لا شونس ديالنا اذا ما جاوبناش هذا يقدر يجاوبنا هذا سيلون لا ديسپونيبيليتي. هنا كنرفعوا من لا ديسپونيبيليتي ديالنا. فوالا دونك هادشي اللي كاين بالنسبه لوثنتيفيكاسيون. وغادي نشوفوا دابا غادي ندوزو لوتوريزاسيون نشرحوها ونشرحوا الاكاونتين. وهاد ديك الساعه نقدر بالنسبه لوثنتيفيكاسيون سي بون شرحتها. غادي ندوز نشرح الفرق ما بين تاكاكس وراديوس، وعاد غادي نشرح لا كونفيغوراسيون ديال كل وحده فيهم. بالنسبه للبرانسيپ ديال لوتوريزاسيون الاكاونتين لا ميم شوز، جوست الاكاونتين اوليو باش انها تكون عندي محطوطه ليا في واحد لا باز كنقولوا لي زانفورماسيون محطوطه ليا في لا باز دو دوني. الاكاونتين كيتلوكاليزيو ليا في واحد لو سيرفور. فوالا دابا غادي ندوز لا كونفيغوراسيون ديال لوثنتيفيكاسيون اوثنتيكيشن او لا لوثنتيفيكاسيون. انا ولفت نكتب اوثنتيكيشن اسويت ديال داك لي ميثود ديال لوثنتيفيكاسيون. ديجا انا كنت قديت هنا واحد لو ريزومي باش اننا نختصر الامور. هو انه لي ميثود ديال لوثنتيفيكاسيون قلت سو في لي ميثود ديال لوثنتيفيكاسيون قلت انها سو في لي ميثود. اول حاجه قلنا لي ميثود سو في باغ ثلاثه د الحالات، سوا لوكال سوا سيرفور distant soit un groupe de serveurs AAA. هاد لو groupe de serveurs هاد لو جروب دو سيرفور ملي كندوي على ان جروب دو سيرفور دونك راني كندوي على بزاف ديال لي لوكاليزاسيون. يقدر يكون عندي واحد هنايا واحد في لو سيت الاخر واحد في لو سيت الاخر. انا ملي كنت اوثنتيفيو في لو ريزو ما جاوبنيش هاد لو سيرفور غادي يجاوبني الاخر. دونك كما قلنا كنرفعوا من لا ديسپونيبيليتي ديال لو ريزو ديالنا. بوغ لا ميثود او لا كونفيغوراسيون قبل ما نديرو اي حاجه كيخصنا ضروري اول حاجه هي اننا ناكتيفي او نكريي واحد لوتيليزاتور. لوتيليزاتور باغ لا كوموند. سمحوا لي ما دايراش ما كنستعملش سميتو حيت ما عنديش بيسي هنايا خليته في الخدمه وانا دابا في الحجر الصحي دونك ما معاياش البيسي هنايا. ملي قلت لي باش نمشي نجيب باش تقاد لكم واحد لا كونفيغوراسيون دونك غادي ندير لكم هادشي تيوريك. بغيتو ابري ندير لكم براتيك نقدر ندير لكم ولا نوريكم شي حد اخر دايرو ونعطيه لكم الشان ديالو. سينو المهم تفهموا لو برانسيپ و ابري
تقدروا ديروا البراتيك بوحدكم. اليوتيليزاتور كنديروا يوزر نيم باغ اكزومبل نعطيو ادما اولا ادما واحد. سكريت علاش اختاريت هنايا ندير دو تيب 5؟ علاش اختاريت ندير لو مود باس دو تيب 5 باش نرفع شويه من لا سيكوريتي. انا ديجا خدامه في نيفو د لا سيكوريتي، علاش غادي نخلي الباسورد سامبل نطلع من الاخر ديالي من لو نيفو د سيكوريتي. نديرو شي مود باس بي دبليو دي واحد جوج. و ابري هاد لي شوز سون انديسبونسابل ضروري. كنديرو نيو موديل نيو موديل. كنديرو دابا نقدر ديجا واحد لا كونفيغوراسيون نصورها لكم. Voilà, pour la configuration connexion par défaut se fait la configuration de la connexion par défaut, les méthodes de l'authentification. أول حاجة هو أنه كنديرو username admin secret واحد جوج ثلاثة par exemple. تاني حاجة كنأكتيفيو تريبل A في الروتر ديالنا. ثالث حاجة هو أنه داك الروتر كنسبيسيفيولو شنو هي لا ميثود ديال لوثنتيفيكاسيون. شنو عندي في هاد تريبل A؟ اين وحدة فيهم authentication كنسبيسيفيولو أن هاد A اللي اكتيفيت راني كندوي على لوثنتيفيكاسيون. ابري لوغين اكسي ديفولت اللي غيكون عندي باغ ديفو غيكون عندي لوكال. ما بغيتش ندير لوكال كنجي كندير الا ما كانش عندي لوكال كندير authentication login default group اولا authentication login default noun هي aucun et voilà ainsi de suite. الا بغيت نجيري les accès ديال لي طونطاتيف داكسي داك لو سيرفور ديالي شنو كندير؟ l'optimisation de l'autorisation d'authentification كندير triple A authentication attempts بحال اللي كاين عندي في SSH max file وكندير لو نومبر دو طونطاتيف يعني كندير جوج ولا ثلاثة باش انني نافيشي دوك لي زوتيليزاتور اللي اوثنتيفيو. كندير في لو مود privilégié show triple A local mode configuration globale show triple A local user lockout او show triple A station شحال من سيسيون كانت مفتوحه. ابري كما هادشي اللي شرحت لكم قبل هو انني كنكري يوتيليزاتور وكنأكتيفي ال وكنديرو ال authentication وكنعطيو كنديرو authentication login كنديرو local default عاد login default كما لا كوموند اللي كتبت لكم قبيله authentication login default login وكنديرو local. هنا كتكون كندوي على local. دابا في هاد الحاله دويت على local. في حاله ملي كنت كندوي على سيرفر كنت عندي واحد لا كونفيغوراسيون واحده اخرى كيخصني نكونفيغوري لو سيرفر كيخصني ضروري نكونفيغوري لي سيرفر. شنو كيكون عندي؟ كتكون عندي فوالا بحال هكذايا ديجا كنت بريباريتها. ضروري هنايا كنمشيو خصني ضروري الا كانت عندي كان عندي سيرفر تاع كاكس هنايا لوكال. هذاك الشيء الاولاني اللي درنا هو كافي. كان عندي لاكسي او سيرفر كنمشي كنكونفيغوري سولون لو تيب اللي عندي واش تاكاكس ولا راديوس. الا كان تاكاكس بعدا في لاكسي ديستون سيرفر ضروري قبل قلنا نكريو يوتيليزاتور نكونفيغوريو ال في سيرفر. ابري ضروري خصنا ناكتيفيو الاس اس اش وداك الاس اس اش نعطيوه الدومين ونعطيوه الكاي ضروريا. هاد جوج هادو يكونوا عندنا مكونفيغوريين في الاس اس اش باش ناكتيفيو لاكسي ا ديستانس. ابري
كنجيو الا كنا مثلا خدامين بتاكاكس بلس، الا كنا خدامين بتاكاكس بلس اللي هو كوريسبوندو خدامين في واحد لو موديل سيسكو، شنو كنديرو؟ كنعطيو لادريس ديال لو سيرفور، كنديرو تاكاكس تيري سيرفر هوست، كنعطيو لادريس دو سيرفور. ابري كنديرو تريبل ا اوثنتيكيشن لوغين ديفولت، تريبل ا اوثنتيكيشن لوغين ديفولت. شنو كتعني هذه؟ انه ديفولت جروب تاكاكس. قبيله شنو كنا شفنا؟ اوثنتيكيشن لوغين ديفولت لوكال. هنا لا، كندير اوثنتيكيشن لوغين ديفولت جروب، يعني جروب دو سيرفور، يعني جروب ضروري ملي كيكون لنا سيرفور كنديرو جروب تاكاكس بلس. الا ما لقيتيش في تاكاكس بلس دوز ليا اللوكال، حيت هو عنده طريقه، هو عنده انتيليجون باش انه الا ما ديتكتاش هذا يدوز ليا اللوكال، وإلا ما درت هادي ما درتش هادي اون فوا ما غيلقاش تاكاكس غادي يحبس، غادي يخرج فايلر. من بعد كندير تاكاكس تيري سيرفر كي، كنعطيه واحد الكي، كنعقل ولاد الكي دا كنعطيه واحد الكي. من بعد كندخلو لاين في تاعي كريك وكنديرو لوغين اوثنتيكيشن ديفولت وصافي. هذه هي لا كونفيغوراسيون بالنسبه للتاكاكس بلس. وبالنسبه للراديوس كنوتيليزيوه، ضروريين بجوجهم كيخصنا نكونو كونفيغورنا اس اس اش فيرسيون 2. كنجيو كنديرو نيو موديل الاوثنتيكيشن. هنايا لوغين ديفولت جروب، اوليو باش نديرو تاكاكس بلس كنديرو راديوس. وراديو هنايا درنا تاكاكس تيري سيرفر، هنا كنديرو راديوس تيري سيرفر هوست، كنعطيو لادريس ديال لو سيرفور. شكون هو هاد لو سيرفور؟ هو سيرفور تريبل ا. راديوس تيري سيرفر كي، كنعطيوه السيرفر، كنعطيوه الكي. لاين في تاعي كريك 0 مثلا 15 لوغين اوثنتيكيشن ديفولت، لوغين اوثنتيكيشن ديفولت اكزيك. في الاخر غنصور لكم هاد لا كونفيغوراسيون نحطها لكم. جو نو سوي با تري سور باش انه واش هادشي هو اللي كامل اللي غادي تحتاجوه ولا لا، ولكن اون جلوبال هادشي هو اللي غادي تحتاجوه باش انكم دوزو ليكزامان. و بلوس كو سا هادشي هو اللي غادي يعطيكم بعدا واحد لا فيزيون على شنو كاين. و ابري بغيتو ندخل معكم في لي ديتاي نقدر ندخل معكم الا بغيتو، سينو راه هادشي كافي باش انكم تفهموا لو بروغرام اللي عندكم ودوزو به ليكزامان. دابا ندوزو نشرحوا الفرق ما بين تاكاكس وما بين راديوس. تاكاكس بعدا ملي كندوي على تاكاكس بلس كندوي على راديوس، كندوي على تاكاكس بلس. انا ما غاديش نشرح لكم بلو ديال لي ديتاي على هاد جوج، حيت هما دي بروتوكول اللي هما فيهم بزاف من الدار، ولكن انا نعطيكم جوست لا ديفيرونس بيناتهم. هذا تيوتيليزي واحد البروتوكول يو دي بي، اللي كيوتيليزي تي سي بي، اللي كيوتيليزي 49. وما عقلتش على الاي دي بي حتى بالضبط شحال كيستعمل النيميرو دو بور، دابا نحطو لكم من بعد. هذا في الشيفرمون تيشيفري ليا جوست شيفرمون جوست ديال المود باس. هذا تيشيفري ليا لو ميساج كامل ولا الباكي كامل. هذا في ديك لوتوريزاسيون في تريبل ا سون هذا في تريبل، هذا في الشيفرمون الشيفرمون ديجا دوينا عليه. في هذا كيوتيليزي استغفر الله العظيم، هذا كيوتيليزي ليا لي بروميي الاوتو. شنو هما لي بروميي اللي كنا دوينا عليهم؟ الاوثنتيفيكاسيون اي لوتوريزاسيون. كيفاش كيوتيليزيهم سيباري، الاولين كيكونوا مع بعضياتهم، كيوتيليزيهم اون ميم طون والا اكاونتين بوحدها. باغ كونطخ في تاكاكس كيوتيليزيو الا سيباري وحده لان دو لوطر سيباري. هذا هو الفرق ما بيناتهم.